السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض طريقة عمل مستطيل بغرزة الجراني بطريقة سهلة وبسيطة. المستطيل ده من اساسيات الكروشيه، ممكن نعمل منه علبة المناديل، ممكن نعمل منه بطانية اطفال، كوفية، مفرش زي ما انتوا شايفين كده. انا اشتغلت مفرش. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. الغرزة بتاعتنا بيكون من مضاعفات العدد 4 وعدد يقبل الاسم على 4. أول حاجة هنعمل عقدة البداية وهنرتفع 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. ارتفعنا بالطول اللي احنا محتاجينه. هاجي دلوقتي هنعد ادي 1 2 3 وهنيجي في رابع سلسلة وهنشتغل 2 عمود بلفة. ادي 1 2 وارتفاع 2 سلسلة. ادي 1 2 وهاخد لفة على الابرة وارجع تاني لنفس المكان واشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الابرة وارجع تاني لنفس المكان اشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3. طب انا اشتغلت في اول واحدة 2 ليه؟ لان التلات سلاسل هنعتبرهم عمود واشتغلنا جنبهم 2 عمود وارتفعنا 2 سلسلة 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود. هنشتغل بقى بعد كده نرتفع سلسلة واحدة وهعد ادي 1 2 3 واخد لفة على الابرة وهروح لربع سلسلة واشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الابرة واعد ادي 1 2 3 وفي رابع سلسلة هشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الابرة واعد 1 2 3 وفي رابع سلسلة اشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الابرة واعد ادي 1 2 3 4. الرابعة بتكون في اخر سلسلة وهاجي في اخر سلسلة وهشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفع 2 سلسلة واخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني اشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة وارجع لنفس المكان تاني اشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الابرة. شايفين ده شكلها. هاجي دلوقتي شايفين السلسلة اللي كنا بنشتغل فيها التلات عواميد هشتغل فيها 3 عواميد كمان. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واحدة واخد لفة على الابرة واروح. شايفين السلسلة التانية اشتغلت فيها ال3 عواميد واشتغل 3 عواميد بلفة. ادي 1 2
3 وارتفاع سلسلة. اخد لفة على الإبرة واروح اشتغل 3 عواميد، 1 2 3 وارتفاع سلسلة، وهاجي هنا في سلاسل ارتفاع ادي 1 2 في تالت سلسلة وهشتغل منزلقة. ده اول سطر معانا. هاجي دلوقتي شايفين هرتفع سلسلة 2 3 وهاخد لفة على الإبرة، وهاجي هنا في الفراغ ده وهشتغل 2 عمود بلفة، ادي 1 2 وارتفاع سلسلة. التزايد بتاع السطر الجديد بتاعي، شايفين الفراغ ده والفراغ ده اللي اشتغلنا فيه 2 سلسلة، هاخد لفة على الإبرة وهاجي اشتغل فيه 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الإبرة وارجع تاني اشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الإبرة واروح للفراغ التاني واشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الإبرة وارجع تاني لنفس الفراغ واشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3. هرتفع سلسلة وهاجي هنا في اول فراغ يقابلني وهشتغل فيه 3 عواميد بلفة، ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الإبرة واجي في الفراغ واشتغل 3 عواميد، وارتفاع سلسلة واجي الفراغ اللي بعديه واشتغل 3 عواميد، وارتفاع سلسلة واخد لفة على الإبرة واجي الفراغ الأخير واشتغل 3 عواميد، وارتفاع سلسلة. هاجي دلوقتي واعمل تزايد هنا وهنا في الفراغين، هاخد لفة على الإبرة واجي في أول تزايد في أول فراغ واشتغل أول تزايد، ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الإبرة وارجع تاني لنفس المكان اشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفاع 2 سلسلة واخد لفة على الإبرة واروح للفراغ على طول التاني واشتغل فيه 3 عواميد، 2 سلسلة 3 عواميد. بعد كده ارتفع سلسلة واحدة واخد لفة على الإبرة وهاجي اشتغل هنا 3 عواميد سلسلة وبرجع هنا تاني اشتغل 3 عواميد سلسلة 3 عواميد سلسلة.
هرتفع سلسلة وهاجي هنا في سلاسل ارتفاع في تالت سلسلة وهقفل منزلقة وارتفاع 3 سلاسل. ادي 1 2 3 واخد لفة على الابرة وهاجي في الفراغ اللي قبليه على طول واشتغل عمود 2 وارتفاع سلسلة وهاجي الفراغ اللي بعديه واشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة. هاخد لفة على الابرة، متعودين ان احنا بنيجي هنا في الفراغين دول ونشتغل تزايد. اجي هنا اشتغل تزايد 3 عواميد وارتفاع 2 سلسلة وارجع تاني اشتغل 3 عواميد. بعد كده هرتفع سلسلة واحدة واخد لفة على الابرة في فراغ كنا عاملين فيه 2 سلسلة هنشتغل فيه 3 عواميد بلفة وارتفاع سلسلة وهاجي هنا في الفراغ اشتغل 3 عواميد 2 سلسلة 3 عواميد وارتفاع سلسلة وافضل شغالة بنفس الطريقة. هاجي هنا في الفراغ واشتغل 3 عواميد وارتفاع سلسلة وهاجي هنا في الفراغ واشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة وهاجي هنا في الفراغ اشتغل 3 عواميد وارتفاع سلسلة. بعد ما اشتغلت اخر 3 عواميد وارتفعت سلسلة هاجي هنا واشتغل 3 عواميد 2 سلسلة 3 عواميد وارتفاع سلسلة وهاجي هنا في الفراغ اشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واخد لفة على الابرة وهاجي هنا واشتغل التزايد بتاعي 3 عواميد 2 سلسلة 3 عواميد. ادي 1 2 3 وارتفاع سلسلة واشتغل بنفس طريقة الجنب التاني. قفلت بمنزلقة في تالت سلسلة وارتفاع 3 سلاسل. ادي 1 2 3 واخد لفة على الابرة وهاجي في الفراغ اللي قبليه على طول واشتغل 2 عمود بلفة. ادي 1 2 وارتفاع سلسلة وهاخد لفة على الابرة هيقابلني فراغ واشتغل فيه 3 عواميد وارتفاع سلسلة هيقابلني فراغ كمان واشتغل 3 عواميد وارتفاع سلسلة. هاجي بس في الجنبين دول وهشتغل فيهم تزايد. هاخد لفة على الابرة وهاجي في اول جنب واشتغل فيه 3 عواميد 2 سلسلة 3 عواميد
وارتفاع سلسلة هيقابلني فراغ واشتغل فيه 3 عواميد. ادي 1 2 3، وارتفاع سلسلة ويقابلني فراغ تاني واشتغل فيه 3 عواميد. وارتفاع سلسلة هيقابلني الزاوية بتاعتي واشتغل فيها تزايد 3 عواميد. 2 سلسلة 3 عواميد. وارتفاع سلسلة وأول فراغ يقابلني اشتغل فيه 3 عواميد. 2 سلسلة، سوري مش 2 سلسلة، هي سلسلة واحدة، واخد لفة على الإبرة واروح الفراغ اللي بعديه واشتغل 3 عواميد. وارتفاع سلسلة والفراغ اللي بعديه 3 عواميد. سلسلة. هنفضل شغالين بنفس الطريقة، هنا 3 عواميد، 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 2 سلسلة 3 عواميد، بنفس الطريقة اللي اشتغلناها هنا نشتغلها الناحية التانية. ده شكلها بعد ما اشتغلت كذا سطر. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.